السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخواتي وحبايبي في عالم الفئاسات والتفريخ. يا رب دايما تكونوا بخير وسعادة. ان شاء الله هنعمل فيديو كبير عن الرطوبة العالية اللي بتكون في الفئاسات وبتأثر على الفأس بشكل كبير، وهنتكلم ان شاء الله عن الرطوبة القليلة وازاي تتعامل معاها وتستفيد معانا ان شاء الله. الفيديو بإذن الله هنزله على القناة في عالم الفئاسات والتفريخ على اليوتيوب، تقدر تشترك معايا هتستفاد معانا ان شاء الله، وهيكون عندك نسبة فأس كويسة، وان شاء الله هتابع معاك لغاية لما يكون الامور متظبطة عندك. اهم حاجة وانت تسمع الفيديو تدعيلي دعوة حلوة من قلبك وتصلي على النبي.